النهضة، والله ليكم انتوما. باش نقول لكم حاجة برك، راهي اكبر غلطه كان اليوم صوتوا شخص كيما هذاك، راهي غلطه لا تغتفر. ها باش نقول لكم عليه ليه، ها باش نقول لكم عليه. لا لا بالله. انا علاش؟ خاطر الشخص هذاك كاتب كتاب 20 سنة، 20 سنة، اسمعني عايشك يهديك، 20 سنة يا مجلس بن علي، وقت انتم عندكم احكام ب20 واكثر. شخص هذايا وقت يدافع على قانون يخون به كل مواطن يمس الاقتصاد التونسي، كي جا بن علي مازال القانون هذايا ودخلكم انتم للحبس ودخلنا الحبس ودخل الناس اخرين للحبس. القانون هذايا كان مازال هنا توا هنا رانا تويكا نعانيو في معاناة جيل اخر قاعد يدخل الحبوسات. اياكم ثم اياكم، راهي اكبر خيانة للثورة انا نعطيو صوتنا الشخص ما يمثلناش. الشخص كان يدخل عاد يحشم المجلس، راهو يحشمنا وراهو ما عادش خير يهزوا روسنا للابد، اللي صوت واللي ما صوتش. انا رجائي كل رجائي انكم ليوم لمره انساو ال mot d'ordre ال mot de passe وكلوا على قناعاتكم. نعطي دروس مثالش سامية، عبر على رايك لمره وشكرا.